السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعين ديالي العزاز، اليوم ان شاء الله باذن الله بغيت ندير بولفاف، بغيت نشاركو معكم. هنا راني غسلت الشحمه مزيان وجبدتها على هاد الشباكيه. نتوما كما كتشوفوا هاد الجهة اللي غليظة انا رديتها من هنايا، جبدتها على هاد الشبكة الكبيرة. وهنايا غسلت الكبده وخليتها حتى هي كتقطر. دابا غادي ندوز ان شاء الله باذن الله نوجد باش نديرو بولفاف ان شاء الله باذن الله. وهنايا راني قطعت غير نص في الشحمه، ما درتهاش كاملة تبارك الله، بحيث الرضا عندي كبير ما شاء الله. ومشيت اخوتي الدواره مجموعة وصدق الرضا غزال تبارك الله. هنا وجدت القطبان، وجدت قطاعه، وهاني قطعت هاد النص وغادي نقطعو ان شاء الله نلويه، نقطعو على الشكل ديال بولفاف فاش نلوي الكبده. وهذا النص غادي نخليه حتى يبس مزيان وغادي نشمعو ان شاء الله، ومرة اخرى نحتاجو. بسم الله على بركة الله. هنا راني شويت الكبده، ما شويتهاش مزيان باش غادي ندردر لها شوية ديال المليحه وشوية ديال السودانية وشوية ديال الكمون. هاني قطعت الشحمه وهاني كنقطعها حتى هي باش غادي نلويها. غندق طريف اخوتي، الكبده ديالو لذيذة ما شاء الله. كما قلت لكم انا ما عمرني عيطت بالسردي، وهذا العام شريت الدواره ديال السردي، قلت ندوق نشوف كيفاش دايرة. هنايا راني شويت ونشارك معكم هاد الغريس اللي ما شاء الله عندي هنايا في السطح، والقطيبين ديالي هما راهم تشواو على حقهم وطريقهم. وغندوز نشارك معكم الغدا. هنايا عندي زعلوك وبريد ديال اتاي، هنا شوية د الملحة، شوية د الكمون، شوية السودانية. نتوما كما شفتوا بولفاف ما محروقش، ما يجي مورد هكا كيعجبني انا، ما يعجبنيش تكون مشوط بزاف ولا. كما قلت لكم درنا زهلوك والشلاضه ديال الخيار والخس ومطيشه. الشليضه هنايا غنديرها في غطيرين بريد داتاي. دابا غادي ندوزو ان شاء الله. السلام عليكم المتتبعين ديالي العزاز، الى فيديو مقبل ان شاء الله.